السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. مرحبا بكم في قناة وولف. النهاردة هنغوص في التاريخ القديم وهنتكلم عن ملك أسطوري لا يعرف عنه الكثيرين. ملك مصري حكم العالم وهزم كل الحضارات والدول في عصره. هنحكي لكم قصة لا يعرفها اليوم إلا القليل، فخليكم معانا. القصة بدأت مع المؤرخ اليوناني القديم هيرودوت اللي سردها حوالي 450 قبل الميلاد، إلا أنها كانت معروفة أيضا لدى الرومان. استردت كذلك من طرف المؤرخ الروماني بليانيوس الأكبر في القرن الأول الميلادي، وسردها أيضا المؤرخ ديدور الصقلي في القرن الأول قبل الميلاد، واسترابو اليوناني، وكلهم مؤرخين من العصور القديمة. كل هؤلاء المؤرخين تحدثوا عن الملك الأسطوري سيزستوريس. سيزستوريس هو ملك مصري حكم مصر في العصور القديمة، دمرت كافة آثاره بعد موته. ذلك الملك كان له الفضل الأول في إنشاء المؤسسة العسكرية المصرية في شكلها الإمبراطوري، بل وكذلك نظم الاقتصاد المصري والعلاقات الاجتماعية المختلفة الخاصة بالمناصب الإدارية. عرفاه المصريين باسم سيزستوريس، بينما عرفاه العرب باسم باكوس، اللي جاية من فعل بكس ويعني القاهر أو العظيم. وأطلق عليه الكلدانيين اسم بيلوس، وهو ما معناه في لغتهم الإله أو الملك الأعظم. وناداه التراقيين والفريجيين باسم فيلياند ومارس. والتراقيين والفريجيين هم شعوب سكنوا وسط أوروبا وغرب الأناضول، كما عرف أيضا من قبل اليونانيين باسم أوزوريس. اشتهر في العالم أجمع بإنجازاته العسكرية، فقد قاد بنفسه حملات عسكرية إلى الأناضول، ثم من هناك توجه إلى جنوب روسيا حيث لاقى السكيسيين وأخضعهم، وبعد ذلك توجه إلى التراقيين عند بلغاريا في أوروبا، وبعد أن هزمهم عسكريا أكمل مسيرته إلى بلاد اليونانيين جنوبا من التراقيين. وقد أضاف المؤرخ بليانيوس الأكبر إلى ما حدده هيرودوت، فقد حدد أن الملك أرسل 3 حملات أخريات وأدوا إلى احتلال كل من شبه الجزيرة العربية والهند بعد السيطرة على وادي السند وبلاد فارس وبابل وآشور، وأخيرا حملة إلى شمال أفريقيا وشبه جزيرة أيبيريا، أسبانيا والبرتغال. هذا بينما حدد ديدور الصقلي والمؤرخ سترابو إن سيزستوريس أخضع جميع العالم بأكمله وهزم كل أمة تعترض طريقه، وحينما كان يصادف قوما شجعانا قاتلوه ببسالة للدفاع عن حريتهم، كان بيقيم في بلادهم مسلة عليها نقوش تدل على اسمهم واسم بلادهم وكيف أنه تغلب عليهم بالقوة. وفي أماكن تانية كان بيترك تذكارات أقل شأنا، وده في البلاد اللي كانت أقل شجاعة من البلاد السابقة. كما أنه كان أول الملوك الذي نشر مستوطنين مصريين في القوقاز ليحفظوا السيطرة المصرية هناك، وقد كون أولئك المصريين فيما بعد حضارة الكولخيس التي قامت في جورجيا وأبغازيا لاحقا. وكان معروف عن الكولوخيسيين أنهم مارسوا عددا من نفس عادات المصريين، وكان أشهرها الختان. لكن السؤال هنا، مين هو سيزستوريس؟ هل هو أحد الفراعنة المعروفين إلينا أم هو ملك آخر غير معروف لنا؟ فخليكم معانا. فبالرغم من كونه أسطورة، إلا أن جميع آثار هذا الملك تدمرت بشكل عام دون أن يتم ذكر السبب. إلا أنه بالرغم من ذلك فقد استطاع هيرودوت بنفسه رؤية بعض آثاره التي خلدها في بلاد التراقيين والفريجيين، وأخرى في جنوب غرب آسيا بعد الانتصارات العسكرية ضدهم. وهذا السرد الدراماتيكي لسيرة الملك سيزستوريس
حسبما وصل من كتابات ودلائل المؤرخين القدماء، والتي عليها حاول علماء المصريات بعد تطبيق تلك المقولات والدلائل في علم الأثريات إلى التعرف على هوية هذا الملك. فبعضهم ربط هذا الملك مع الملك سنوسرت الثالث، وهذا هو أغلب الظن، إذ عرف الملك سنوسرت بتسديده ضربات عسكرية حتى الأناضول، كما إن مانيتون أطلق اسم سيزوستريس على الملك سنوسرت الثالث في قوائمه. سنوسرت الثالث يعد أقوى ملك في الأسرة الثانية عشر وأكثرهم حروبا، ويعد سنوسرت الثالث عند المصريين من أكبر الغزاة الذين قاموا بحروب طاحنة دفاعا عن حدود مصر، إلا أن صفات سيزوستريس لا تطابق بشكل كلي مع سنوسرت. وفي خضم هذا الخلاف بين العلماء على هويته، فقد حدد بعض علماء المصريات أنه لربما تدمرت آثار هذا الملك بفعل خصومه داخل البلاد فعلا، وهو ما أدى إلى محو ذكرى ملك بهذه العظمة نهائيا من التاريخ. وفقا لهيرودوت وديدور الصقلي واسترابو، لم ينسب إلى سيزوستريس فقط غزو كل آسيا وأوروبا حتى تراكيا وأشور وميديا وأثيوبيا وسيكيسيا وبلاد فارس وبختر وما إلى ذلك، ولكن أيضا نسب إليه العديد من القوانين وتنظيم الحياة الاجتماعية وحتى المنزلية، وإدخال العديد من العادات. في النهاية احنا عرضنا عليكم القصة وعرضنا المصادر اللي راوتها، وما نقدرش نجزم فعلا إذا كانت القصة حقيقة أم مجرد خيال، لكن نقدر نقول لكم إن معظم الأساطير مبنية على حقائق حدثت بالفعل، وإن هناك العديد من الحكايات والأساطير التي ظن الناس أنها خرافات وتبين بعد ذلك أنها صحيحة، أو إن كان لها أصل واقعي اعتمدت عليه. مستنيين رأيكم في التعليقات، ونشوفكم على خير.